بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخوتي أخواتي في عماد بعطوش، أنا المترشح بشير الصيدي، أستاذ جامعي متحصل على شهادة الدكتوراه في اللغة والآداب الفرنسية، ناشط سياسي ومدني، مستشار بلدي سابق. أقدم لكم برنامج الانتخابي الذي أرجو أن ينال ثقتكم. أولا، العمل على توسعة مستوصف بعطوش والارتقاء به إلى مستوى مستشفى وسيط يتوفر فيه الإطار الطبي والشبه الطبي والمعدات الطبية اللازمة. ثانيا، العمل على إيجاد حلول ملموسة لضعف النتائج المدرسية لتلاميذ المدارس الابتدائية الراجعة بالنظر لعماد بعطوش، وذلك بالتنسيق مع تفقدية التعليم الابتدائي بالحامة والإدارة الجهوية للتربية بجابس. ثالثا، العمل على حل مشكل النقل بعطوش من خلال إحداث خط نقل حضري تاكسي جماعي بعطوش الحامة. رابعا، العمل على تكوين جمعية كرة قدم في بعطوش وتوفير ملعب يليق بشباب المنطقة وإحداث نادي الطفولة. خامسا، العمل على دعم العمل الثقافي في بعطوش وأحياء مهرجان سيدي علي بن سالم ليكون فرصة للترفيه والتآخي والتعريف بتراث المنطقة. سادسا، العمل على حل مشكل الري وإحياء الواحة وتوفير الأعلاف لفائدة الفلاحين في بعطوش ومنطقة الشارب أولاد بالسعود. سابعا، العمل على بعث مشاريع تنموية صغرى ومتوسطة لفائدة الشباب والمرأة تكون ممولة من الدولة. ثامنا، العمل على تهيئة وتوسعة السوق الأسبوعية في بعطوش وإحداث سوق الدواب والسوق للصناعات التقليدية. تاسعا، العمل على دعم العمل البلدي في بعطوش من إنارة وتعبيد وترصيف ونظافة والارتقاء بالدائرة البلدية إلى مستوى بلدية مستقلة تتوفر فيها كل آليات العمل. أخيرا، أدعو كل متساكن عماد بعطوش وخاصة الشباب والمرأة إلى المشاركة بقوة في الانتخابات المحلية من أجل غد أفضل وتونس أجمل. تنمية بعطوش غايتنا والعمل الجاد وسيلتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.